خاصنا دابا غنطيح لينا ليبوغليسيمي في هاد واه انت عتقي راسك طلع الله يدير ايبرغليسيمي نتيا. نحتاجو شويه ديال الانرجي في هذا البودكاست واخا تاجو صراحه الانرجي. فهمتي ديك اللعبه ديال خاص زعما صحاب الفيتنس معروف عليهم ديما انرجيتيك وداكشي. هادشي يقول لك المورال في الانرجي، الانرجي في المورال. صراحه انا نهضروا على التويشيات في هذه الحلقه. شكرا زوين بروج شكرا زوين. قال لك 0% كذبه. كذبه. غنهضروا على القضيه في البودكاست حيت انا عارف انك انت اللي زوينه هو انه عندك واحد القضيه سميتها فليكسيبل دايت، يعني انه فليكسيبل دايتين هي لا طوندونس ديال دابا. ديك اللعبه ديال ماشي داك الريجيم اللي معروف اللي محدود فوالا محدود على واحد لي زاليمون وداكشي. شكرا واعر بزاف. مرحبا بكم في حلقه جديده من الحل المغربي. صراحه بغيت نقول واحد القضيه حيت هذه تكون اول حلقه في 2022 ان شاء الله، وبغيت نقول مرحبا بكم في برنامج الحل المغربي. وي مرحبا بكم في برنامج الحل المغربي، احسن برنامج في المغرب. هذه زدت فيها شويه ولكن مزيان ديك القضيه ديال كنقول لك اذا بغيتي توصل لشي حاجه قولها ولا توصلها. مرحبا بكم في حلقه جديده من برنامج الحل المغربي. شكرا لكاع التشجيعات ديالكم، شكرا لكاع لي ميساج ديالكم. صراحه الوتيره اللي غادي بها الحل المغربي غادي بواحد الوتيره رائعه اللي ما كنتش متوقعها، فهذا الشيء كامل راجع لكم نتوما اللي كتفرجوا فينا اللي كتسمعوا لينا. ما تنساوش انكم تابوناو تكومونتيو سورتو في هذه الحلقه بغيتكم تصدعوا معها بالاسئله. داك النهار ملي درت الحلقه مع مجدولين وكانت يعني الموضوع كامل كان على الفيتنس ما عمقناش في داك الشيء، فبالتالي قلت ضروري نعاود واحد الحلقه على نفس الموضوع غير هو هذه المره نتعمقوا فيه. واحسن واحد قلت انه يقدر يدير هذه القضيه هي انت كنعرفك من شحال هذه تبارك الله ميسين دابا السنه الخامسه وباقي عاقل عليك يعني من السنه الاولى ولا واقيلا كاع قبل ما نعرفك وانت في هذا لو دومين اكزاكتومون. ودابا دخلتي يعني وليتي سا دوفيان تري بروفيسيونيل، وليتي كدربي بنادم. وكما قلت لك اللي كيعجبني فيك بزاف هو ديك القضيه ديال انه شويه الفليكسيبيليتي، ماشي داك لو سيستيم كدا ما كدا كل هادي كتعرفي تقادي واحد لو سيستيم كي تري فليكسيبل مع الكليون ديالك. مثلا نهضر على هذه القضيه بزاف. ما اش غتقولي لينا اليوم؟ شنو بغيتيني نقول لك؟ قولي لي بعدا اولا علاش كديري هذه الرياضه؟ علاش الورك اوت؟ علاش الورك اوت؟ الا قلت لك كاينه واحد الحاجه كي ا ان سوبر بوفوار de te faire changer physiquement et mentalement et qui se résume simplement et gratuitement. Elle se résume simplement le fait de faire bouger ton corps. دابا الا سولتيني على الجولز ديالي من هاد اللايف ستايل هادي ان جينيرال من هاد لو مود دو في غادي نقول لك سامبلومون هي صحتي. غتقول لي كيفاش صحتك؟ الصحه ديالنا الاغلبيه ديال الناس شنو تيقول لك شنو هي الصحه بالنسبه لي؟ صحتي يعني انا ما مريتش. si je suis en bonne santé, ça veut dire que je ne suis pas malade. Ouais. Alors que non, la santé c'est au-delà de ça. D'ailleurs, l'OMS راه عرفت لينا la santé, قالت لينا la santé c'est cet état complet de bien-être physique, moral, social et qui ne consiste pas seulement en une absence de maladie ou infirmité. بمعنى صحتي راه هي داك لو bien-être complet ديالي، لو bien-être général. الا كنت انا كنتريني ودايره هاد اللايف ستايل هذا مقاده الماكله ديالي وغادا على واحد النظام، راه كنفيزي صحتي à long terme et à court terme. مين كنقول à long terme بمعنى انا باغا نحمي راسي من مجموعه من الامراض، يعني توس كنصي حنايا كنحمي راسي من لي مالادي كارديوفاسكولير، يعني امراض القلب، ديابيت، هشاشه العظام، يعني كنلعب بهذه الطريقه هذه، كنلعب على لو لون تيرم. و ا كور تيرم مين كنقول ا كور تيرم غنهضر اكثر مثلا على المود ديالي. دابا مين كنتريني
بو امبورط دابا شنو ترينيت انت، مشيتي لاصال او لا شخص اخر سوا مشى دار لا مسكولاسيون سوا الكروسفيت سوا مشيتي درتي ماتش الكره سوا مشيتي غير درتي اون دانس جو سي با، كل واحد فاش كيلقى راسو ياك. من تنتريني لو كور ديالي il commence à sécréter toutes les hormones positives. يعني الدوبامين، السيروتونين، نورادرينالين ولا مهم لو كور ديالي il réagit بواحد لا فاصون تري بوزيتيف. يقدر يكون طالع ليا الدم انايا غنمشي نتريني غنخرج فرحان. لو سبور سي جو ديري سي ميم ان ميديكامون انتي ديبريسور بهذا المعنى هادي، بمعنى كيلعب ليا على المود ديالي. ودايوغ داك المود اللي زعما كنخرج به من الورك اوت هو اللي تيخليني عاوتاني نعاود نجي ونعاود نتريني. سي دو سيت فاصون كو جو كومونس ا كريي هاد لابيتود ديال الورك اوت، حيتاش ماشي لو فيت ان نجي غادي نجي وغادي نبقى نبلانيفي بزاف ونقول راه غادي ندير هادي راه غادي ماشي بهاد الطريقه كنكتسب العاده ديال لونطرينمون او العاده انني ناكل مزيان، ماشي بديك الاوفر بلانين. راه دايوغ سي يوسف البدوي كتعرفوا جو راه كنهضر على الاوفر بلانين، قال لك من كنبقى نخطط بزاف ما كندوش لاكسيون. سي فري سي فري كنبقى ندير قال لك خصني معظم ديال الوقت نخصو ليكزيكوسيون و 20% نخصو البلانيفيكاسيون. اوكي علاش؟ لان فاش كنبدا ندير فاش كنبقى ندير داك الاوفر بلانين كنكثر على راسي بزاف وما نقدرش ندير بزاف د الحوايج بدقه، وكنلقى راسي دخلت في واحد لو سيكل ديال التفكير بزاف. الوغ كو انا مشيت دابا ترينيت خرجت بخير مزيان كنقول خصني نعاود نمشي نتريني باسكو سا مفي دو بيان، باسكو كنخرج بواحد لا ساتيسفاكسيون وهذاك لو بوفوار دو ساتيسفاكسيون اللي عند لونطرينمون سي انكرويابل سي انكرويابل. اي ما كنهضرش انا غير على لا مسكولاسيون ولا بو امبورط، اختار لو سبور انت اللي غادي ترتاح فيه. تو ني با اوبليجي دو سويفر واحد الحاجه حيت اولا حيت هذا وصل لواحد الجول خصني نتبع انا بحالو. لا، tu vas te retrouver غير سير تريني سيدي، غير حرك راسك. راه petit à petit tu vas créer ديك l'habitude de s'entraîner et quand tu commences à t'entraîner tu commences à كتبدا ديك الساعه تقول انا كيعجبني هذا السبور اولا كيعجبني هذا. ديك الساعه tu commences à déterminer des objectifs وكتبغي تبروغريسي. لان حتى انا في الوقت غير كنخربق اش كنت كندير انا شحال هادي كندخل لاصاج كندير واحد لي كورس سميتو لايروبيك ولا شنو هاد لايروبيك الله اعلم اش كنديرو. كنبقاو غير المهم غادي نتريني نحنقزو هادي اش كندير الله اعلم. كندخلت انا لاصال كنبقى نهز هادي نهز ما عارفاش راسي اش كندير. انا مسكلك اتسوني ديك الساعه انا مسكلك كتخدمي غنقول لك الله اعلم جيتي صحيتي ليا غنقول لك وي. مي دابا بلوس زعما سورتو كو هادي سي دوفونو اون باسيون بور موا بلوس كتدخل في هادشي كتولي tu veux découvrir plus كتولي تقرا على هادشي بزاف كتولي باغي تعرف راسك شنو كدير pour pouvoir progresser. donc c'est de cette façon que tu progresses. voilà donc انا هادشي اللي بغيت نوصل بان هاد لو سيستيم ديال لي زابيتود خصني نكرييه بشويه كندخل العادات بشويه يعني العادات هما اللي مع الوقت غيخليوني نحقق الاهداف ديالي. هضرتي سورتو على القضيه ديال الاوفر بلانين وبغيت نفهم يعني شنو كتعني بالضبط بهذه القضيه ديال الاوفر بلانين. يعني واش هذه هي الطريقه ديالك كيفاش كتخدمي مع الكليان؟ مثلا في الاول كتقولي لي ديك القضيه ديال يعني غير تريني فهمتي غير دير السبور غير هذا ومن بعد عاد ديك الساعه بشويه تبدا تزير السنطه زعما هذه هي اوفر بلانين. لا الاوفر بلانين كنهضر على شخص باغي يحقق واحد الاهداف في حياته. ياك غادي يجي غادي يقول انا بغيت ندير هادي وهادي هي سي بيان دافوار بلوزور اوبجيكتيف ياك ولكن il faut pas consacrer لو طون دو بلانيفيكاسيون اكثر من الوقت. هي مثلا ها انت غادي تجي انت لحد بالليل ياك نهضروا كونكريتمون غادي لحد بالليل غدير هذيك كيف ما كنقولوا مزيان هذيك دير ديال تو دو ليست ياك كتجي كتقول انا هاد السيمانه هادي فوالا سكو جو في فير ياك ولكن ما ندخلش في داك يعني نعطي وقت بزاف لداك لا بلانيفيكاسيون ياك وما نبقاش يعني شاك جور وانا كنبلانيفي وكنعطي الوقت بزاف. صافي درت واحد لو بلان نحاول يعني ندير لو ماكسيموم ديالي
ياك نحاول ندير لو ماكسيموم ديالي ونبقى ندير واحد لو تشيك اب واش انايا درت هاد القضيه اليوم واش انايا حاولت ندير هادي لا ما درتهاش ماشي مشكل من بعد نديرها سي دو سيت فاصون كو تو فا بروغريسي يعني ميمكنش لك انت حيت كل واحد ديجا ولي كونترين ديال يعني اللي عايش شاك جور يعني ميمكنش واحد كيقرا ميديسين ماشي هو واحد خدام تيخرج حتى 7 العشيه واحد عنده ديكار كل واحد وكيدير يعني كل واحد كينظم الوقت ديالو على حساب السكيدجول ديالو على حساب اللايف ستايل ديالو يعني اي حاجه نحاول نادابتيها على حساب لا في بروفيسيونيل ديالي ديجا باسكو هادي مهمه ما يمكنش تقول لواحد هو يعني خدام من ما عرفت شنو غتقول ليه لا خصك تريني مع الساعه فلان نو اون ايسي دو سادابتي يعني اي وقيته لقيتها ندير فيها واحد لو بيان اتر راسي نستغل ديك الوقيته. وي صراحه فكرتيني نيت في راسي انايا ما هضرش على القضيه ديال ما عندهاش علاقه غير مع يعني الصحه ديالك وهذا ما حتى الصحه ديالك مونطال فوالا وانا كنلقى فرق كبير ما بين ملي كنكون كنتريني وملي ما كنكونش كنتريني ولدرجه انه بعض المرات كنحس بديك القضيه ديال لا راه خاصني نتريني دابا وملي كنتريني كيبان واحد الفرق كبير اكزاكتومون و ابار سا كنت باقي عاقل كيبان في ديك الساعه اكزاكتومون هادشي اللي بغيت نقول لك كيبان في ديك الساعه وحتى يعني ملي كتريني وعاوتاني تحبس مثلا نهار ولا كتريني من موراها لا سيمين ديالك كتبقى غاديه وهي كتكاد ولو ريتم ديالك كيبقى يتكاد تحس بواحد لينيرجي بوزيتيف بزاف اكزاكتومون تو دي شوف انا راه عيان ما قادرش نتريني يعني هذا انسان نهضروا على واحد انسان عادي ما تيترينيش تيقول لك انا جيت من الخدمه عيان غادي عيان خرجت الوغ كو فاش كيبدا يدخل لونطرينمون الحياه ديالو هادي باغ اكسبيريونس من لي بيرسون كو جي كوتشي كاع البنات يقولوا لي وليت كنمشي للخدمه بواحد لينيرجي واو عرفتي وكنمشي هادي وما بقاش ستريس وخا كتكون عيان كتبدا تقاوم دو مانيير انكونسيونت انا بعدا بيرسونيلمون اللي استفدت بزاف من هاد لونطرينمون هو لينيرجي بوزيتيف يعني ديجا اي حاجه كتولي تشوفها بواحد الطريقه يعني ايجابيه و ديما ما كتخليش هذوك الافكار السلبيه تغلب عليك حتى الا كنتي في واحد يعني ديبريمي ستريس هادي احسن حاجه تقدر ديرها هي تمشي تريني وي سي فري هاد القضيه زعما وقعت لي حتى انايا كنت واحد المده كنت في واحد الحاله جد صعبه وكانت الحاجه الوحيده في النهار ديالي اللي كتكون زوينه هي ملي كنمشي لاصال واخا بعض المرات كاع كتقول لي زعما الوالده ديك القضيه ديال وانت هاد النهار كامل وهذا الشيء وباغي تمشي لاصال وباغي كنقول لها راه والله شتي ديك لاصال راه هي كلشي هي حنا طيحنا كاع المغرب هي كاع داك الشيء زعما اللي محتاج في هاد لا جورني وباقي عاقل واحد النهار وهنا نيت غادي نجبدوا واحد السوجي اللي مهم ديال ان بنادم ما كيسوقش لهذا الشيء ديال الصحه ديالو باقي عاقل كنت في ستاج في سونتر سونتي وكانوا اذا لاحظتي في سونتر سونتي اكثريه اللي كيجيو كيكونوا هذوك اللي عندهم امراض ديال الضغط ديال الدم يعني ليبرتونسيون وديابيت هذوك معروفين المرض كرونيك المعروفين فوالا كيكونوا بزاف والمغاربه معروفين عليهم هذا المرض سورتو الديابيت هي اللي فوالا وي وسولت الطبيب هذيك الساعه قلت لها زعما علاش اون فوا مثلا كدوز داك لاج ديك 40 50 عام كتلقاهم اكثريه ما عطاتنيش الاجابه اللي كنت باغي قالت لي ديك القضيه ديال هذه شي حاجه اللي عاديه مع الهاج واحد كيكبر عاديه هذا وابخي ملي بديت كندير يعني لا غومارك وكنبحث وكنلقى انه كاين اللي كتلقاهم 70 عام وتبارك الله مازال شادين وبحث لقيت ديما هذه القضيه ديال انهم كيتهلاو في صحتهم وكيترينيو دابا بالنسبه للديابيت حنا نقولوا باغ اكزومبل غادي تقول لي دابا حيت الفكره اللي عايشين بها الناس شنو هي وشوف راه نقدر نموت غدا دونك ناكل اللي بغيت دونك شنو فوالا ناكل اللي بغيت واللي بغات تجي الكونسيبت كاين الوغ كو لا خص يكون شنو تيقول لك عندي حياه وحده دونك ندير اللي بغيت وناكل اللي كان راه عندي حياه وحده خصني نبروفيتي بهذه الطريقه الوغ كو خص يكون العكس عندي حياه وحده غيزون دو بلوس باش نتهلا في راسي سي دو سيت فاسون كنقدر يعني هاد الحياه تكون عندي نحافظ فيها على صحتي دابا الديابيت باغ اكزومبل دابا هو داخل فيه لو فاكتور جينيتيك tu es prédisposé à avoir حنا نهضروا على سورتو لو ديابيت دو تيب 2 يعني لو ديابيت اللي تيجي سورتو عند الناس ابري 40 ans كيف ما قلتي هاد الناس حيتاش لو ديابيت دو تيب 1 اللي كيجي عند الدراري صغار ايتو هذاك ما كاينش لو فاكتور ديال اللايف ستايل لو فاكتور تما سي ان فاكتور
plus auto-humain. Donc c'est une maladie auto-immune ما كنتحكموش فيها. Par contre, diabète de type 2, après 40 ans, d'abord tu es prédisposé à avoir le diabète. قبل تجيك 40 ans. اشنو كانت الحياة ديالك لو مود دو في لايف ستايل ديالك كيفاش كان؟ هذاك الشيء كيقدر يحميك بانك ما يجيكش الديابيت او لا. على الاقل انسان مثلا جاهلو الديابيت وكيبدا في الاول غير بالدواء، الا قاد اللايف ستايل ديالو ولا تيتريني قاد الماكله ديالو كون على اكيد ما غاديش يدوز الانسولين، حيتاش الاغلبيه اللي تيدوزوا الانسولين سي دي بيرسون كي نو فون با دو ريجيم، ديما ليكيليبر ما كايناش ليكيليبر غليسيميك، دونك سي نورمال. واحد الوقيته هادي صافي هما تيخرجوا على راسهم براسهم. يعني انت توي بريديسبوزي ولكن ممكن تعاون راسك، بحال كيعطيك ربي فرصه ثانيه باش تعاون راسك. عطاك واش شي واحد عنده اون دوزيام شانس بور نو با افوار واحد لا مالادي اللي هي شويه، يعني ماشي شويه، راه سي اون مالادي سورتو دوك لي زانجيكسيون هذوك راه الانسان كيتعذب معاهم. دونك عطاك اون دوزيام شانس باش ممكن تحمي راسك من اون مالادي. علاش تو با سيزير هاد لا شانس؟ او شكون اللي ما كيبغيش فرصه ثانيه في هاد الحياه؟ بصح العكز حتى هو واحد حتى زعما لو فيت ان سوا دي فوا كتلقى سوا بنادم يعني ما كرهش يدير وما عارفش دايوغ. هادشي اللي ولا دابا ديال العالم فيتنس غادي وكيديفلوباو بزاف ديال لي جون دابا ولاو كي سونسيبيليزيو لي جون اترافير دي فيديو اترافير. هادشي مزيان بزاف. دايوغ انا هذا هو لوبجيكتيف ديالي دابا دوغينافون من لو كونتوني ديالي انستغرام، سي دو بارطاجي فريمون دي فيديو à titre informatif. يعني un sujet qui va intéresser la plupart des personnes ديما في اطار le sport et la nutrition et qui va sensibiliser. وي ودابا مثلا سولون ليكسبيريونس ديالك شنو الحاجه اللي ما كتخليش ان بنادم يبغي يتريني؟ زعما غير العجز او لا ديك لا فولونتي ما كايناش او لا ما عارفش القضيه ديال انه راه كتكرفس على صحته ولا ما بغاش ما عندوش مع داك الشيء. كاين اللي تيقول لك انا ما تعجبنيش نتريني، كاين هادي كاين اللي كيقول مثلا هذه كتجيني في شكل ولكن حيت انا بالنسبه ليا ما يمكنش ما تلقاش راسك في واحد الرياضه. يقدر يكون ما كيعجبكش المسكولاسيون ولكن كتلقى راسك في شي حاجه ما يمكنش. واخا واش كاين شي حاجه اللي لو كور يلي في زعما بور بوجي سي فري وكاين شي حاجه سبيسيال في المسكولاسيون بالضبط؟ حتى انا بالنسبه لي كنحس انه انا كنقول على الاقل الا ما كانش ما خصوش يدخل غير في داك لا سيدونتاريتي، على الاقل يدير المهم يتحرك غير لا مارش. شي لا مارش كنسميوها لو سبور دي باريس ولكن وي حتى عندها فوائد. لو ام اس راه كتقول لك او موان 10000 با بار جور. 10000 با هادشي غير باش تسمى كنتي اكتيف لا جورني ديالك. سي فري المشكل اللي كتلقى هو انه خصوصا الناس الكبار اللي كيوصلوا ديك 40 بحال هكا اللي كتولي ديك العاده ديال انه يمشي للطبيب، كتلقاهم انهم ما مسوقينش لهاد القضيه بزاف. ديك اللعبه ديال المهم سي فري حنا لا جينيراسيون ديالنا اللي كان هاد القضيه ديال الفيتنس وكثرات وهذا وفهمتي في لي ريزو سوسيو، ولكن كنظن انهم هما اولى باش انهم يتهلاو في الصحه ديالهم. لا دوك فهاديك لاج هذيك كنبدا دوك الناس سورتو كو لي زارتيكولاسيون ديالهم كيوليو فراجيل اي تو هذوك راه زعما كتنصحهم سورتو غير بلا مارش سورتو اي لا ناتاسيون. وي لا ناتاسيون من بعد هاد لاج هادي ما تيبقاش قادر الانسان انه يدخل يعني ويلعب لا ميسكولاسيون لو كروسفيت. ابخي راه تبارك الله كتلقى عاوتاني فئات اخرى اللي كتعطي الجهد اللي ما كيعطيهش ان جون. هادشي اللي بغيت نقول لك. عرفتي شحال ملي كنتلاقى مع شي واحد مثلا 50 60 عام ولا كاع 70 عام بارفوا ساشون كو في لا جينيراسيون ديالهم يعني هو فاش كان باقي جون راه ما كانش هادشي بزاف، ما كانش هادشي بزاف، ما كانش هاد لي صال بهاد الطريقه. كتلقاه كيتريني ومازال كيتريني وعنده واحد اللايف ستايل في شكل وقوي وصحيح. اللعبه كتقول او كي دار لها هذا اي سا تانسبير انت طونجو تقول هذا ويلي هذا كبير وتيتريني وانا ما تنترينيش حشوم راه خصني نوض نتريني. شكون هذا اللي غيبغي انه يجي واحد لاج وحنا ما تنقولوش للناس يعني تريني شاك جور. شوف شاك جور هذا سي ان نيفو اتليت، سي ان نيفو واحد الانسان اللي لو سبور هو الحياه ديالو هو لا باسيون ديالو، ولكن انت واحد الانسان خاصك دير لاكتيفيتي فيزيك. يعني لاكتيفيتي فيزيك سي اون اوبليغاسيون. نقول انا سي اون اوبليغاسيون بور شاك هومان، ولكن على الاقل ديرها بطريقتك وديرها مينيموم واحد 3-4 فوا. يعني ماشي مشكل نتايا ما غاديش تريني شاك جور ولكن خاصك تريني مينيموم 3 فوا
باغ سيمين مينيموم خاصك تمشي 4 5 فوا. هادشي كنقول مثلا انت غادي خصك دير واحد 10000 با chaque jour ولا كيقول لك خصك المهم selon les recommandations c'est entre 150 minutes à 300 par semaine avec c'est à intensité modérée. الا كانت intensité اكثر راه اقل. اوكي 150 كتقسمها على ديك 5 جوغ راه هي انا صراحه شخصيا زعما اذا هضرت على راسي في الميسكولاسيون كما قلت لك غيرات حياتي يعني بطريقه زعما ديريكت. سواء في الثقه في النفس، سواء كما قلتي انه كتبدل المود ديالك وديك كتولي ايجابي. ما عرفتش كيفاش هاد القضيه ولكن كتولي ايجابي. قلت لك كتولي ايجابي، كتولي اي يعني طرا لك مشكل في الحياه ديالك كتولي تشوفو يعني تحاول تخرج الجانب الايجابي ديالو. وي بحال كتولي عندك واحد لا فورس حيت ملي كتكون يعني ميسكولاسيون كدا وديك الدز ولا ملي كتكون كتجري سا سباس او نيفو دو ليسبري. هادشي اللي بغيت نقول لك. راه قلت لك راه سي انكرويابل مي الرياضه عندها ان بوفوار دو تو فير شونجي مونطالمون. وي كتولي تفكر بواحد الطريقه اخرى، كتولي تشوف كلشي بواحد الطريقه ايجابيه، ما تتبقاش غير تعصب، ما تتبقاش واحد الانسان طوندو واحد يعني تترخى مع الحياه، تتولي فليكسيبل مع الحياه. اكزاكتومون. لا بصح هاد القضيه فليكسيبل راه هاد الكلمه مهمه. وكنظن هادشي كامل اللي غيدور عليها نهضروا على هاد القضيه ديال الفليكسيبيليتي من قبل. انا كنقولها لك حنت عاوتاني اللي ملي كتفكر فيها سورتو في الميسكولاسيون، غنقول الميسكولاسيون نقول الجرا، وغالبا كاع الرياضات تتلقى فيهم واحد لي ديتاي اللي كاينين في هاد الرياضات، ولكن بالضبط الميسكولاسيون والجرا فيهم واحد الرياضه اللي مونطال اكثر مني فيزيك. ديك القضيه ديال انه كتهز واحد لو بوا اللي فهمتي، ديك اللعبه ديال انا ضد راسي، واش نقدر نهز داك البوا ولا لا. زعما سي دي تشالنج كو تو بوز فوالا. ولا ملي كتكون كتجري ولا الكوق ديالك كيقول لك عافاك لا ما حبس، عافاك واخا انت كتبقى مفورسي. هي في هذه القضيه ديال الجرا كاين مثلا اللي تيجري افيك اون غون باشون، كاين تيقول لك انا داك غنجري انا حيت غنجري حيت خصني نجري. يا سيدي ما تجريش بشويه عليك هذاك الشيء باسكو كاين اللي باشوني بالجرا، يعني الجرا بالنسبه ليه كيلقى فيه راحته كيف ما واحد كيلقى راحته في لا ميسكولاسيون. كاين اللي يعني كيدير لا ميسكولاسيون وكيقول لك خصني ندير معاها كارديو. راه كارديو ممكن ديرو بواحد الطريقه اللي يعني ماشي ضروري تجري فيها الا كان الهدف ديالك هو انك فقط تحرق واحد السعرات حراريه. تو بو لو فيغ زعما انتنسيتي موديري وراك غادي تحرق. غير هي الانسان كيقول لك انا كنبغي نخدم حتى شويه، حيت اللي كيبقاو خدامين على الميسكولاسيون ويلي لو ميسكل كاردياك ما يخدمش، هو مسكين. راه الميسكل كاردياك هو كلشي، حنا علاش خدامين هادشي كامل راه او خدمتي حتى البيسيبس تريسيبس ايوا وداك القلب ماشي الميسكل. لا بصح هاد القضيه بون انا نهضروا على واحد لو بوين اللي يعني كنظن هو الحاجه اللي بنادم كيصدعك في انستغرام، اللي هي كيفاش الواحد يقدر يفقد الوزن ديالو، يعني انه يقاد داك الشيب وينقص الشحمه. دابا فاش كنقولوا بيرد دو بوا، غالبا الانسان فاش كيقول لك جو فو بيردر دو بوا راه كيقول لك جو فو بيردر دو غرا، ياك راه اي واحد راه كيبغي يطيح الشحمه، ياك ماشي الماسلز. دونك شكون هاد لي كاتيجوري اللي غيقول لك بغيت نطيح لو بوا؟ غتلقى سوا اون بيرسون اوبيز، سوا اون بيرسون اون سور بوا، اولا الفئه الاخرى كتلقى لو بوا ديالها نورمال ولكن عندها واحد لو بورسونتاج دو غرا طالع. هادو تنسميهم سكيني فات. راه جوبونس فايت هضرت عليها هادي في انستغرام، شحال من واحد ولا دابا تيعرف سكيني فات تيكون هو اولا تيكون زعما زايد، المهم عنده واحد لو بورسونتاج دو غرا طالع، يعني لو بوا ماشي مهم. كيوقع عنده مثلا شويه الشحمه في الكرش، عنده كيقول لك عندي انا غير الكرش، راه تسمعوها عندي غير قتلاتني الكرش، انا ضعيف من كاع شويه عندي غير الكرش. ياسين از ذات يو عندك شي كرش نتايا. دونك هاد الناس هادو كاينه قاعده وحده، لو كور كيمشي بواحد القاعده ديال لا بالانس انرجيتيك. كنتي كتاكل قل من داكشي اللي كتحرق راه غادي تطيح، كنتي كتاكل اكثر من داكشي اللي كتحرق راه غتزيد. يعني كاينه واحد المعادله، هاد المعادله هي اللي خصني نلعب معاها. تو سامبلومون سي لو ديفيسيت كالوريك. كلشي كيعرف دابا بانه الا بغى يطيح الوزن او كونكريتمون لو غرا خصو يكون فواحد لو ديفيسيت كالوريك. باش كنقول لو ديفيسيت كالوريك يعني خصني ناكل قل من داكشي اللي كنحرق. لو كور ديالي كيحرق واحد السعرات حراريه، مثلا كيحرق
نقولوا 1000 نقولوا 2000 كالوري. الا كنت انا باغي نكون في واحد لو ديفيسيت كالوريك خصني ناكل قل من هاد 2000 كالوري ياك. دابا غيقول لك كاين اللي غيطرح السؤال دابا كيفاش خصني نحسب السعرات الحراريه ديالي كيفاش. المهم ما ندخلوش حنا في الدائره ديال الحسابات. دابا خصني باش نلعب على واحد لو ديفيسيت كالوريك خصني نلعب على جوج حوايج. اول حاجه فاش كنقول ديفيسيت كالوريك لا كونتيتي ديال الماكله ديالي هي اللي كتحدد واش غادي نقص ولا نزيد الوزن. يعني يكفي انك ما تحسبش الكالوريز ديالك، يكفي انك مثلا كنتي كتاكل يوميا واحد لو ريبا، هذاك لو ريبا نقصتي في لا كونتيتي ديالو ونقصتي في لا كونتيتي د حوايج اخرى، راه غتدخل في واحد لو ديفيسيت كالوريك. كتبقى غادي بشويه بشويه حتى كتدخل في لو ديفيسيت. بغيتي تحسب راه كونكريتمون هذاك الحساب غادي يعطيك الماكله هي هذيك. كاين الحاجه اخرى ديال الانتويتيف ايتين. هاد الانتويتيف ايتين يعني كيتربى مع الوقت. دابا انا مثلا ما بقاش كنحسب الكالوريز ديالي، يعني غادا بواحد الانتويسيون لانني ولفت. اوكي دونك انا كنهضر على الناس مثلا واحد انسان عادي ما باغيش يحسب لي كالوري ديالو، راه خصو يلعب على لا كونتيتي. يعني لا كونتيتي هي اهم حاجه باش يدخل في لو ديفيسيت كالوريك. ولكن اللي مهم اكثر هو انه يكون واحد ليكيليبر في هذاك لو ديفيسيت كالوريك، يعني اكيليبر ما بين لي بروتيين لي غلوسيد ولي ليبيد. اوكي واش زعما ملي كتهضر يقول هادشي زعما كتعني انه ماشي ضروري يعني النوعيه ديال الماكله المهم هي لا كونتيتي. لا دابا لا كونتيتي هي اللي غتحدد ليا، لان شوف نقدر نكون كناكل واخا غير ماكدو شاك جور ياك. مثلا نقولوا ماكدو جو دي نابورت كوا. دابا ماكدو اللي تناكل مع داك الفريت مع داك الشيء نقولوا فيه 1500، وانا لو ميتابوليزم ديالي بور مانتونير سون بو خاصو 2000 كالوري. الا كنت كناكل 1500 شاك جور راني اون ديفيسيت كالوريك، بمعنى بهذه الطريقه لو كور ديالي غيحس بانه راني نقصت عليه. وي دونك بهذه الطريقه راني جو سوي اون ديفيسيت، وبهذه الطريقه راه غنطيح. ولكن مهمه القضيه ديال لا كاليتي. دابا لا كاليتي يعني التقسيم ديال لي ماكرو، لي بروتيين لي غلوسيد لي ليبيد، لان ما يمكنش نبقى غادي غير على واحد النظام ديال الماكله وغادي يكون ناقص بزاف ديال لي ماكرو وبزاف ديال لي ميكرو نوتريمون من الماكله ديالي. ما غاديش بواحد الطريقه صحيه. نقدر ندير ان ديفيسيت كالوريك راه قلت لك غير بماكدو، ولكن ما صالحش ما صحيحش. لان قلت لك لا بالانس انرجيتيك قضيه ديال ديفيسيت سوربلوس مانتونونس. كنت هنا راه غنطيح، طلعت هنا راه غنزيد، يعني بلا كونتيتي. ولكن القضيه ديال لا كاليتي مهمه، بمعنى شحال كناكل لي بروتيين لي غلوسيد لي ليبيد. داكور. دونك خصني حتى هادو. ودايوغ لي بروتيين مهمين. علاش؟ اون دييت ريش اون بروتيين. اولا لي بروتيين تيعاونوني انني نبني اون ماس مسكولير ونحافظ عليها، سورتو الا كنت اون باراليل كنتريني. دونك سا سي امبورطون. ثاني حاجه خصني نعرف بلي لي بروتيين سي لو ماكرونوتريمون لو بلو تيرموجينيك. اش كنقصد تيرموجينيك؟ بمعنى فاش تناكل لي بروتيين تنحرق اكثر في لا ديجيستيون، حيت لا ديجيستيون سي ان بروسيسوس كي نيسيسيت دو لينيرجي. دونك فاش كنكون كنهضم راه تنحرق الكالوريز، ولي بروتيين فاش تناكلهم راه تنحرق اكثر ما تنحرق فاش تناكل الكاربس او الفات. يعني اون دييت ريش اون بروتيين سي توجور دون مون انتيري، سي بينيفيك. دونك ملي كتاكل البروتيين كتحرق اكثر en termes de digestion. اوكي. Le corps ديالي تيحرق اكثر. دونك لي بروتيين مزيانين ليا، زائد ils ont un pouvoir de satiété، يعني تنشبع من تناكل لي بروتيين. عندهم واحد لو pouvoir de satiété. دونك كيف ما قلت لك بغيت نطيح الوزن اشنو خاصني ندير؟ نحاول نقص في لا كونتيتي ديالي، ونحاول ان لا دييت ديالي تكون اكيليبري، يعني يكون فيها بروتيين غلوسيد وليبيد. ما نحيدش لي ليبيد. لي ليبيد كاين ناس غالطين تيحيدوا الفات. علاش غنحيد الفات؟ الفات راه هو باش كيتصوبوا لي زورمون ديالنا. وانت ديجا فاش كتدخل في واحد لو ريجيم راه الا ما كليتيش الفات ديجا كدير واحد لو ديزيكيليبر هرمونال، كتبدا تخربق في لي زورمون ديالك، وانت ما كتعطيش لو كور ديالك لو سوبور اسونسييل بور كونستروير هذوك لي زورمون. دونك راه تتخربق. خاص يكون ان ديفيسيت كالوريك نقص في لا كونتيتي ديالي، اي ان ميم طون خاص يكون واحد ليكيليبر في لاليمونطاسيون ديالي. دونك بهذه الطريقه باش غادي نقدر نفقد الوزن بطريقه صحيه. وما ننساش بلي
اون باراليل خصني نكون كنمارس واحد لاكتيفيتي فيزيك. دابا الناس اللي تيكونوا اون سوربوا ولا اوبيس تيقول لك انا ندير غير الكارديو الوغ كو نو. لو كارديو شنو تيعاونك غير انك تحرق اكثر. مثلا انايا درت انا نعطي انا مثال كونكري باش كتفهمني ياك. الو علاش زعما نعطي مثال كونكري. وي لا زعما الا كان شي حاجه ما واضحاش قولها لي، حيت الا مثلا انسان ياك فلان عنده يعني par exemple c'est un homme âgé de 27 ans ياك il a عنده 1m80 في الطول ديالو و il pèse واحد 100 كيلو 100 كيلو. دونك هاد السيد هذا on peut imaginer qu'il est en surpoids voire même غيدخل le couloir d'obésité. دونك مثلا هاد السيد هذا ياك بغى يطيح الوزن، يعني شاف بان عنده لو غرا في لو كور ديالو، عنده لو غرا بزاف، بغى يطيح الوزن. اشنو غيدير ان ديفيسيت كالوريك. غيجي نقولوا هاد السيد غيحسب شنو هو شحال خاص لو كور ديالو باش يبقى في 100 كيلو ياك. غيقول لو كور ديالي خاصو 2500 كالوري باش يبقى في 100 كيلو. جو دي نابورت كوا، دابا حنا غير كنقولوا خاصو 2500 الا بقى كياكل هاد السيد شاك جور 2500 كالوري غيبقى في لو بوا ديالو 100 كيلو ياك. الا هاد السيد هذا ولا كياكل 2000 كالوري يعني ولا اون ديفيسيت بمعنى هاد السيد هذا غادي يبدا يطيح الوزن ياك. هاد السيد هذا الى اون باراليل كان كيدير الكارديو، نقولوا هو تياكل 2000 كالوري ياك وتيحرق في لاصال، تيزيد يحرق في لاصال واحد نقولوا الفيز شاك جور انه مثلا كيمشي كيقول انا خصني ضروري نحرق واحد 200 كالوري بهاد لا ماشين هادي كندير غير كارديو. غير كارديو مثلا دار غير كارديو عاد بلا ما نهضروا على شنو تيدير في النهار وداكشي كامل اللي كيخليه اون اكتيفيتي يحرق بلوس دو كالوري. دونك هاد السيد هذا الى فيكسي ان اوبجيكتيف ديال 2000 كالوري وكيزيد كيمشي لاصال وكيحرق اكثر. دونك كيزيد انه يدخل في لو ديفيسيت كالوريك. فهمتي؟ دونك الكارديو كيعاوني انني نحرق اكثر ونقدر يعني انا مثلا شي واحد ما كيبغيش يدير ان غران ديفيسيت دونك كيحرق اكثر. قضيه هي سواء غناكل قل سواء غنحرق اكثر. دونك سي اون بالانس كنلعب بيناتهم. نجيو القضيه ديال خصني ندير غير الكارديو. خصني نعرف باللي لو رونفورسمون موسكولير غيعاوني بزاف. علاش؟ فاش كنبدا ندخل لاصال واخا نكون غليظ وكندير واحد لونطرينمون دو ريزيستانس اللي كنستيمولي به الماسلز ديالي باش يديفلوباو، يعني جو فيز دو ديفلوبي اون ماس موسكولير. اشنو تندير في ديك اللحظه؟ كنبدا نديفلوبي اون ماس موسكولير اي اون ميم طون كندير اترافير الماكله ديالي داير واحد لو ديفيسيت كالوريك. جو فيز la perte du gras. Donc je suis en même temps en train de construire du muscle et de perdre du gras. هادي اش كنسميوها body recomposition. C'est la recomposition corporelle. Si le système de gras في le corps ديالنا تيلعب بوحدو، le système de muscles خدام بوحدو، يعني بامكاننا نديرو بجوج في دقه وغيخدم. ما كاينش ديك القضيه ديال صبرت تنضعف عاد نبدا الميسكولاسيون. لا شي البادي ريكومبوزيشن هو واحد الحاجه اللي تقدر تصلح تقريبا لكاع الناس. اوكي. اي سورتو البيجينرز. فاش كنقول بيجينرز يعني يلاه بدا يعني من زيرو حتى ل 2 زون، حتى ل 2 زون كتسمى باقي بيجينر، وحتى الانترميديير تصلح ليه. غير هي كيفاش غادي نستعمل هاد البادي ريكومبوزيشن هي فاش بقات، واش غادي ندخل في مانتينونس ديفيسيت. دونك المهم هادي سي دي خدمتي. هادي خدمتي. يعني انا فاش كون جو فو كوتشي اون بيرسون راه كنشوف لا كومبوزيسيون كوربوريل ديالها بور بوفوار ادابتي لي كالوري. من غير الكالوريز لو رونفورسمون موسكولير خصو يدار بالنسبه لاي كاتيجوري. يعني كو تو سوا اوبيز اون سوربو، هادي لو رونفورسمون موسكولير مهم. اولا مهم علاش؟ حيتاش فاش كنديفلوبي اون ماس موسكولير اشنو تندير؟ تنطلع البي ام ار ديالي. عرفتي شنو هي البي ام ار؟ بمعنى انا كنت كنحتاج مثلا 2000 كالوري بور مانتونير مون بوا، الميتابوليزم ديالي غادي يكبر، غنولي نحتاج 2500 كالوري بور مانتونير بون، حيت ولات عندي بلوس دو
ماس مسكولير. دونك بلوس دو ديفيسيت لو مسكل هو اكثر حاجه كتحرق لي كالوري، فهمتي؟ دونك انايا ديما نقدر نولي ناكل اكثر. فوالا دونك نتايا اولا اذا بقيتي لو ميم اشولي كتنقص اكثر. فوالا وهذا الشيء اللي تيوقع دابا الانسان اللي ما تيديرش لو رانفورسمون مسكولير وتيبقى غير في ديفيسيت فين غادي بهذا الديفيسيت؟ واحد الوقيته لو كور يستاغن يسادابت. دونك راه خاصك دير لو رانفورسمون مسكولير باسكو الماسلز هما اللي تيعاونوك انهم يطلعوا لو ميتابوليزم ديالك. و بهاد الطريقه كتولي او ميم طون ديجا فاش تضعف تشوف راسك في المرايه كتلقى راسك ربحتي الماسلز و ميم طون طيحتي لو غا. سي تري بيان وتقدر تستافد من هادشي ان طون كو ديبوتون، حيت لي ديبوتون هما اللي تيستافدوا اكثر. علاش؟ لان لو كور ديالهم تيكون باقي جديد على هاد يعني لو ستيمولو ديال لونترينمون دو ريزيستانس. بالنسبه للمسك شي حاجه جديده، ماشي بحال شي واحد افونسي صافي لو مسك ديالو تادابتا. دونك شي واحد بيجينر كيستافد اكثر. يعني اي حاجه دارها كتبان فيه كما اكزاكتومون. دابا واحد افونسي الريزولطا ما غاديش يشوفهم بحال واحد بيجينر، يعني غير من شهر لشهر يبدا يبان ليه الفرق في راسو. دونك فوالا سي كوم سا لو رانفورسمون مسكولير شي حاجه اللي مزيانه et qui va t'aider vraiment à perdre du poids ou à perdre du gras concrètement et à gagner de la masse musculaire en même temps. Donc نلعب على الماكله ديالي ونتريني en même temps. نلقى راسي حققت واحد الهدف اللي هو البادي ريكومبوزيشن. واخا وما ما كاينش داك لوكا ديال انه انا ما عجبانيش المسكولاسيون. كاين يقول لك انا ما تعجبنيش نهز داك الشيء او لا ما باغيش داك لو كور فهمتي. هو لو كور سا ديبون دابا حيت لو كور تا هو يعني كرسم الجول ديال لو كور اللي بغيت فراسي. يعني كاين اللي كيقول لك انا بغيت نوصل داك لو نيفو ديال بادي بيلدر، كاين اللي كيقول بغيت نبقى فيتنس. يعني كاين فيتنس وراه على حساب كيفاش كتريني هو اللي غيديتيرميني لك فين باغي توصل. كاين عاوتاني بنات دابا كيديروا كروسفيت بحال دابا واحد البنت كانت كروسفيتوز ودابا انا كنكوتشيها. شنو قالت لي انا كنت كندير كروسفيت وصلت لواحد طاي في ما عجبتنيش. لا طاي في بالنسبه يعني كاين اللي غتعجبها، كاين اللي اصلا ما كتفيزيش داك لوبجيكتيف فيزيك، كتفيزي لي بيرفورمانس ديالها يعني ماشي. ولكن اللي ما كتعجبوش لا طاي في تيقول لك انا من الاحسن ليا نبقى خدام غير على الفيتنس لا ميسكولاسيون. كل واحد فاش تيرتاح. وي يعني دابا مثلا باش نريزيميو هادشي اللي قلتي دابا، اذا بغيت نقص البوا اولا خاصني ديفيسيت كالوريك. ديفيسيت هو القاعده الاساسيه ومن الاحسن انك تحسب، لان داك سوا غتحسب سوا غتقدر سوا خصك تحكم في لا كونتيتي ديالك. والواحد يعني سورتو ينقص في السكريات وماشي من البروتين. يعني البروتين خلينا لا انا ما نقولش ما خصك تنقص يعني خص يكون ليكيليبر ما بين هادشي كامل. نقول لك مثلا يعني لي بروتين خاص ما بين 1.8 ياك حتى ل 2.2 غرام بار كيلو دو بوا دو كور. هادشي بور gagner et maintenir de la masse musculaire. ما يقولوا 1.6 حتى ل 2.2. ما كاينش ديك لوكا ديال انه تقدر يعني تاخذ الشحمه بسبب البروتين اذا خدرتي اكثر من داكشي اللي محتاج. شوف الا كنتي في ان سوربلوس كالوريك سواء كان بسبب البروتين بسبب السكر بسبب الله يجعل لك تاكل غير الخص. الا كنتي محتاج من 2000 كالوري وكليتي 2500 كالوري د الخص راه غادي تدخل غتزاد. واخا امبوسيبل الخص ميم با كالوري فوالا وي مي بون زعما دخلتي في ان سوربلوس كالوريك تقدر تدخل بسبب اي حاجه، ماشي غتقول هاد لاليمون هذا هو اللي سبب ليا هادشي. شوف بعدا واحد القضيه ما عمر ان اليمون كان هو السبب في شي حاجه يقول هاد لاليمون هذا هو اللي هلك ليا صحتي. وي هكا بالنسبه ليا انا هو لو سوربلوس ولا لابو دو كونسوماسيون شي حاجه هو اللي تقدر تخرج عليا. الا انا كثرت من شي حاجه عاد ممكن تخرج على صحتي اولا تدخلني في واحد لو سوربلو كالوريك اولا المهم ما كايناش. انا بالنسبه ليا ما خصنيش نشوف الماكله بواحد الطريقه ديال هذه بيضه وهذه كحله، هذه مزيانه وهذه ما مزياناش ياك. خصني نعرف بان 80% ديال الماكله ديالي خصو يكون هيلتي لان لو كور ديالي محتاج لي ماكرو اي لي ميكرو نوتريمون pour pouvoir assurer ses fonctions. هيلتي كتعني بها غير يعني داكشي الخضار والفواكه زعما هذه هيلتي؟ لا هيلتي تنقصد بها يعني ماشي جانك فود ماشي لان شنو كنفهموا من ان هيلتي الناس بمعنى مثلا هاد القضيه هذه داخلين فيها لي بروسيدور شيميك باغ اكزومبل
يقول لك مثلا انا ما ناكلش لي بات بيضين، ناكل لي بات كومبليت. علاش لي بات بيضين ان هيلثي؟ حيتاش داخلين فيهم بزاف واحد لي بروسيدور شيميك باش كيرجعوهم بيضين اي تو، ماشي بحال ويقول كومبلي فيهم بلوس دو فيبر بلوس. اما لا جينا اون تيرم دو كالوري راه بحال 100 غرام لي بات فيها تقريبا 350 كالوري، سوا بيضين سوا كومبلي. اوكي يعني غير زعما داكشي اللي غادي تدخل واش مزيان ولا لا. احنا كنهضروا على واش هيلثي ولا ان هيلثي، اي باش نهضروا على الكونسيبت ديال الفليكسيبل دايتين. اكزاكتومون دابا بغيت نهضر معاك فيه دابا. شنو كتعني بالضبط فليكسيبل دايتين؟ انا تصدمت انه مع الدخله كتقول لي ناكل الشوكولات، وانا عارف كنتي عندك واحد لو ستيل دو في تري ستريكت وهيلثي. انا جادور مونجي هيلثي هاد القضيه، حيت كاين اللي عاوتاني تيقول لك انا ما تعجبنيش ناكل هيلثي، انا تعجبني الجانك فود. داكشي هيلثي ما تعجبنيش. كلشي كيعجبو الجانك فود، انا ما تعجبنيش الجانك فود. اوكي ما تعجبنيش. مثلا نقدر نقول لك انا حياتي كامله عمري كليت ماكدو دوبي توت بوتيت، جامي دابا سول بابا سول ماما. ولكن كتاكل شي حاجه اخرى من غير ماكدو؟ مثلا طاكوس عمري كليتو، ولكن مثلا كليت مثلا بتي بان ولا هادشي كليتو مثلا، ولكن سي فغي. قالت لي ماما مين كنتي صغيره وانتي بحال هكا، واخا راني كنت غليظه. فوالا لو تروك، كنت غليظه. انا راه جي بيردو واحد 20 كيلو ويلي والله. فاش هادشي؟ مي سي à l'âge de 12 ans ولا جي بيردو واحد 20 كيلو. مي ديك 20 كيلو ماشي بطريقه صحيه. جو سوي رونطري دون لانوركسي، سيتي فريمون سي خرجت على صحتي، وما كنت كنعرف والو. كنت باقا صغيره، دخلت في واحد السن ديال المراهقه المهم ديك الساعه كنت مشيت عند واحد نوتريسيونيست، دونك بدات كتقاد لي الماكله ديالي، عاوناتني. مي ابري زعما هادشي كامل كيفاش الراسي كيفاش وليت كنقاد الماكله ديالي وهادي. يعني مع الوقت كتعلم بزاف ديال الحوايج، كتولي كونشون بزاف د الحوايج. دايوغ انا كانت عندي الفكره ديال خصني ناكل كلشي هيلثي. واخا دابا مثلا انا باغي ندير الريجيم، ولكن ما باغيش نزير راسي، باغي ناكل ماشي اللي بغيت، ولكن نزير راسي اللي حيتاش دابا ملي كتقول لواحد من كتاليميني ليه الماكله تما فين كيرجع ليها. خص داك القضيه ديال نتعلم الكنترول اوفر اي حاجه حطيتي ليا. يعني فهمتي؟ يعني الانسان سوا كيقول لك سوا كياكل جانك فود بزاف، سوا غيدخل في ريجيم ستريكت. ودوك لي ريجيم ستريكت هما اللي ما بغيناش حنايا، ما بغيناش داك لو ريجيم ستريكت، لان حنا هادشي كنشوفوه كوم لايف ستايل مود دو في. باش يكون كوم مود دو في خصك تكون فليكسيبل، يعني شي حاجه تمشي ليها لون تيرم، ماشي غير تمشي بها. هذه هي الكلمه لون تيرم. باش انا يولي هادشي عندي فليكسيبل، خصني نولي نتحكم في الماكله ديالي كامله. اوكي فهمتي؟ مهم الكونسيبت ديال فليكسيبل دايتين بمعنى سكي دوا دوميني الماكله ديالي خصو يكون هيلثي. 80% خصها تكون هيلثي، 20% نقدر ناكل اللي بغيت. ياك مثلا نقول انا خصي 2500 كالوري، هذيك 80% نخرج منها تو سكي هيلثي. فاش كنقول هيلثي راه كنقول بروتين جلوسيد اي ليبيد هيلثي، فهمتيني؟ اوكي. وفاش كنقول 20% ات كان بي جانك فود، يعني كتدخلي الجلوسيد في تو سكي هيلثي، ماشي كتشري. علاش الجلوسيد ماشي هيلثي؟ بغيت نعرف. مثلا دابا لي بات كومبليت سي دي جلوسيد، لو بان سي دي جلوسيد، علاش ما غيكونوش هيلثي؟ حيت هما اللي كينوضوا الشحمه، هما اللي كيديروا الشحمه. راني قلت لك ما كايناش شي حاجه انا ليمون بالضبط تينوض الشحمه. راه فاش كندخل في واحد الدوامه ديال سور بلوس كالوريك اي جو كنولي دو فاسون ريغوليير كناكل كثر من داكشي اللي تنحرق عاد تنزاد في الشحمه. سي دو سيت فاسون. مي باش لي غلوسيد يزيد ما كايناش. هذه الله يجعلني هذيك القضيه ديال ناكل في الليل راه غنغلاض، ولا ناكل هذه بالضبط غنغلاض، ما كايناش. شوف لو كور سي كيسيون دو بالانس انرجيتيك. كليت كثر من داكشي اللي خاص لو كور ديالي وراك غتزاد اسيدي. والله يجعلك قلت لك تاكل غير الخص، كليتي الخص راك غتزاد. اوكي ما كاينش ان اليمون بالضبط غيتسبب في حكا غنحط انا من ناكل والو وناكل غير هاد الشكلاطه اليوم وغدا وبعد غدا وبعد غدا ونقول هاد الشكلاطه غتزيد ليا الشحمه ولا ولا كوغ. راه سي اون كيسيون دو بالانس انرجيتيك. راه things are calculated over time ماشي over a night ولا over تبقاش تحكر على حكا غير هاد يعني في هاد التايمين هذا هاد القضيه غتاثر عليا اولا لا كليت هاد الحاجه. نو ما تبقاش نعتمد على لحظه، نعتمد على شنو درت ريغوليرمون هو اللي غيأثر عليا. يعني لو كور ديالي اي حاجه كيكالكولي شنو درت في هاد الوقت كامل.
في هاد السيمانه كامله شحال كليت ماشي شحال كليت اليوم بالضبط هو اللي غيأثر عليا غدا ما يمكنش اصاحبي وانت كيفاش غلاضيتي كنتي في 80 وليتي في 100 وبالسيف راك كضرب ما عرفتش اش كضرب شاك جوغ اصاحبي حسب شو ما تيقول لك انا غير هذه خرجت عليا بزاف الحوايج خرجوا عليك ماشي داكشي اش خصك تلقى ليكيليبر وليكيليبر بواحد المرونه يعني ما نحرمش راسي وما ندخلش في واحد لو ريجيم ستريكت بزاف ناكل هيلتي 80% سنين ناكل هيلتي و ان ميم طون تشهيت شي حاجه ما نحرمش راسي علاش لان ما غتاثرش عليا طونك جو سوي اون ديفيسيت كالوريك ما غتاثرش عليا خصني نكون كنتحلم في لا كونتي كنتحكم في لا كونتيتي هادي راه نعاود نقولها نتحكم في لا كونتيتي راه غنوصل لوبجيكتيف ديالي فليكسيبل دايتين ولا اولد سكول كنقولوا لها فيزا اولد سكول بجوجهم يقدروا يوصلوني لوبجيكتيف ديالي ولكن فليكسيبل دايتين طونك غيوصلني لوبجيكتيف ديالي ونفس الحاجه يعني بجوجهم كل الطرق تؤدي الى روما يعني بجوجهم هو الاخر تقدر تطول فيه وتبقى غادي به ديما واحد نقدر يعني غنكون مرتاح فيه اولا لان شوف لا شوز لا بلوز امبورطونت هو يو شود انجوي ذا بروسيس الا ما كنتش انا عاوتاني اليوم عندي الصوبه واليوم عاوتاني عندي الخضره عاوتاني نفس الحاجه واليوم الصباح عاوتاني خصني نفطر بالبيض وصاحبي لا خصك تكون فليكسيبل الا بغيتي داكشي يعجبك وتقدر تطول فيه بقيتي كتاكلي نفس الحاجه والماكله ديالك محدوده والميلز ديالك هما وغيطلع لك داكشي في راسك مومون غيبان لك واحد ماكدو غتلح عليه ما كاينش صافي اما الا كنتي عندك كونط يعني هادي ناكلها بالعقل هادي نشربها بالعقل هادي ناكلها كل حاجه كنتحكم فيها غتولي كاع الماكله تبان لي عاديه دابا انا حطني حدا ما عرفت شنو حطني حدا بسطيله حدا غنعرف نتحكم فيها غنعرف ناخذ لا كونتيتي ديالي يعني خاصك تولي ما عندكش مشكل من تخرج مع الناس من تمشي ان ريستورون ولا هذه هي المرونه ماشي انا في واحد لو ريجيم لا خرجت ما خصنيش ناكل هذه لا شوف تحكم الغرض من هادشي كامل هو تولي كتحكم في الماكله ديالك وتحكم في راسك وي سي لا شوز يعني يكون عندك واحد لو كونترول فليكسيبل ماشي كنقولوا داك لو كونترول ريجيد وما توليش تشوف الماكله بديك الطريقه هذا ابيض راه مزيان هذاك حله شوف الحاجه كلشي مزيان ياك وداكشي اللي ما مزيانش ما كيولي ما مزيانش غير في الوقت اللي كنولي ابوزي فيه فهمتي دابا انا كليت مثلا ما عرفتش شكلاطه مره ولا نوتيلا ولا ولكن كنضرب قرعه نوتيلا شاك جور وتقول لي واش ما بقيناش عاوتاني فليكسيبل سمع لي وانت كتضرب قرعه نوتيلا وتقول لي فليكسيبل وي دابا فهمت لو كونسيبت اللي كتهضر عليه ديك القضيه ديال فهمتي ماشي كاع تزير السمطه و ميم طون عاوتاني ماشي ترخفها كاع فوالا الشيء المهم هما تبقى طونك كتحترم لي كالوري ديالك راه غيوصلوك لوبجيكتيف ديالك تلقى داك ليكيليبر نقطه التوازن خصك تلقاها نتايا سي صا وفي الاول من الاحسن انك تحسب يعني فاش كتحسب كتولي كتعرف شحال خاصك لي بورسيون شحال لو كور ديالك تيدخل الا دخلت هاد لو نومبر دو كالوري واش لو كور ديالي تيتزاد تيتنقص اي مع الوقت كتولي عندك واحد لانتويسيون كتولي انا دابا صافي كتحطني كنقول لك ها شحال خصني ديال هادي الحمد لله سا مارش بور موا زعما اي كان سي ان شيب الوزن ديالي كنحافظ عليه يعني ما كاينش مشكل وغنخرج مع الناس غناكل معاهم مشيت لهنا دونك سي كوم سا هذه هي القضيه ديال ان هادشي نشوفو كوم لايف ستايل يعني هذا هكا كيولي لايف ستايل ما كيوليش لايف ستايل الا وليت كنحكم على راسي والقضيه ديال بغيت نهضر على القضيه مع هضرت على الوزن الانسان ما يبقاش يركز بزاف على الميزان شي حاجه اللي خصني ننساها علاش كيف ما قلت لك قبيله البادي ريكومبوزيشن اش كيعني البادي ريكومبوزيشن كيعني بلي تو بو بيردre دو غرا اي غانيي دو موسكل ان ميم طون ياك دونك نفترضوا انا الوزن ديالي هو 62 ياك دابا دايره ديفيسيت كالوريك ياك بالمعنى ديال البادي ريكومبوزيشن يعني انا دابا دايره ديفيسيت كالوريك لو كور ديالي راه تيطيح لو غرا و ان ميم طون راني تنتريني و جو غاند لا ماس مسكولير دونك نفترضوا انا زدت كيلو ديال الماسل ونقصت كيلو د الشحمه لو بوا ديالي يبقى هو وغنبقى نحمق راسي نقول علاش هذا الميزان ما بغاش يطيح ولا شوف اهم حاجه خصني نركز عليها الا كنت سورتو سي جو فيز واحد لوبجيكتيف فيزيك هي المرايه
شوف راسك في المرايه، شوف حوايجك، انت التغيير راك غتحس بيه. ما ديهاش في الميزان ما عنده حتى شي معنى. شوف سا بو ايتر ان اوتي سورتو بور لي بيرسون اللي كيكونوا اوبيز اون سوربوا، هادوك ولا بد كنعتمدوا على الميزان حيتاش كيكون لو بوا ديالهم طالع بزاف، خصهم يطيحوا لينا. دي فوا كيكون حتى لو بوا ديالك نورمال ولكن عندك غير لو غرا بزاف. دونك حنا ما بقاش كنتفرجوا في لو بوا ديالك شحال كتطيح كل سيمانه. ما كيهمنيش اسيدي. انا لي بيرسون كو جو كنت كنقول لها خبي عليا داك الميزان ما عندي ما ندير به. انا اش كنقول لها صيفط لي فوتو ديالك خص تكون ديما تاخذ لو ميم انغل لو ميم. زائد ما نساوش القضيه ديال حنا البنات راه اوني دون ان سيكل هرمونال. دونك حياتنا كامله داخلين في واحد لو سيكل. مره كندخلوا في سميتو في لي مونسترياسيون، مره عندنا لوفولاسيون. دونك لو بوا ديالنا فوق السيمانه طلع يهبط. بغيتي كاع تشوف لو بوا ديالك في الميزان، النصيحه اللي نقدر نعطي هي دير اون موين. شنو غدير؟ مثلا غتعبر 2 ل4 السبت، السيمانه الجايه عاود تعبر 2 ل4 السبت. اش كدير؟ كدير اون موين، تاخذ لو بوا وتقسمه تعرف راسك. اوكي زائد نعتمد دونك غندير 3 زوتي. غندير لوتي ديال الميزان، هذه بالنسبه للانسان اللي باغي تراكي بروغريس ديالو. غيدير الميزان وغادي اهم حاجه حتى هي لي ميزور، يعني كتعبر السنطه ديالك. شي سنطه الويست هي لا ميور ريفيرونس ان تيرم دو بيرت دو غرا. يعني فاش تطيح من الويست ديالك تتعرف راسك راك طيحتي من لو غرا. Ça c'est une information qu'il faut vraiment tenir en compte. اوكي. اي ثالث حاجه واهم حاجه هما لي فوتو. يعني بلي فوتو غتراكي البروغريس ديالك. لي فوتو اهم حاجه. غتبقى تشوف راسك وفي لاصال كتحس براسك بانك تو ديفلوب بلوس، تتهز اكثر، شحال من حاجه. يعني التغيير تتحس به ولو الميزان ما يبرهنش عليه. دونك الميزان غير نساها ليا فوالا، باسكو دي فوا الناس كيربيو واحد العلاقه خايبه مع الميزان. دونك كيولي اتاشي الميزان كل صباح خصني نتعبر وما تعبرت ديجا. داك لو ستريس سا بلوك لو بروسيسوس دو بيرت دو بوا. كون تو ستريس تو بلوك طون ميتابوليزم. صح. كيولي هو باغي يواجه هذاك لو ستريس، ما كيبقاش باغي يواجه ديك لا بيرت دو كرا. دونك انت تو ستريس داك لو بوا بوت تما يلا بقى طلع بداك الميزان كل صباح والله لا تحرك. وي سي فري. اش نقول لك، شكرا بزاف على كاع المعلومات اللي بارطاجيتي معنا. انا صراحه واخا يعني شحال وانا كنتريني ولكن زدتيني شحال من معلومات اليوم. دونك ميرسي بوكو. شكرا كاع الناس اللي مازال كيسمعوا لينا. بحال ديما ما تنساوش حلقه جديده مع 8 كل سبت، ونتلاقاو في حلقه جديده مع الحلم المغربي. السلام عليكم. اوف كثرت عليكم كذا داكشي مزيان. عييت. واو او ماي جاد. نيفو والله لا نيفو.